السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كيف كتشوفوا معنا اليوم وقت البرد، الفصل ديال الشتاء. يعني ديما الوليدات هما الاولين في هذا الاخر اللي كيتاثروا بزاف. وانا اليوم ولدي مرض حتى هو بالرواح، عنده كحبه، وكنفضل انني نخدم يعني حاجه طبيعيه. حتى الا ما عطاتش نتيجه عاد كنلتجئ للطبيب، يعني كيبقى الطبيب ضروري حتى هو، ماشي اننا نستغناو عليه، وانما كنحاولوا اننا باش ما نقصوش المناعه لوليداتنا من بالنسبه للدواء. كنحاولوا اننا نلتجئوا للحاجات الطبيعيه كيف وراونا والدينا وكيفاش داروا لنا جدودنا. وكيف كتشوفوا معنا اليوم انا جبت لكم هذه الوصفه، هذه انا غنخدمها لولدي وبغيت نشاركها معكم، ونتمنى ان اكيد عطات ان شاء الله النتيجه لولدي تعطي النتيجه لوليداتكم. وبقاو معنا تشوفوا الوصفه كالتالي. عندنا هنايا في المكونات عندنا 3 ديال الدروس ديال الثومه الحمراء، عندنا زعتره هي معلقه صغيره، عندنا معلقه كبيره ديال الفليو، عندنا معلقه صغيره ديال الخزامه، وعندنا معلقه صغيره ديال الزعتر، وعندنا هنا كاس ديال زيت البلديه. كيف تشوفوا معنا دابا كنشدو كاسرون، كنخوي فيها ديك الزويته بلديه هي الاولى، كندخلو هاد الزويته بلديه حتى كتطبخ مزيان. عاد غادي نجيو باش نديرو لها المكونات الاخرين، وبقاو معنا حتى تشوفوا الطريقه بني غادي نخدموها. دابا كيف كتشوفوا معنا ردينا ديك الزويته كطيب، وغادي نجيو غنشدو هاد الفصوص ديال الثومه، كنحاولوا اننا ندعكوهم كيبقاو بالقشره ديالتهم ما تحيدش، هي كتدعك. شفتوا معنا هما الدرسات ديال الثومه دعكو. بالنسبه لهاد الزعتر كيف راه داير مرطب، وهذه كذلك الزعتر حتى هي راه دايره سميتو دايره ديجا سخنتها يعني مهرمشه حتى هي. خلاص فليو راه يابس على الظل باش كيخلي ديك الخضره ديالته ما كيعطيش ديك الصفوره. وبقاو معنا على ما تسخن لينا الزويته، راه كتسخن وان شاء الله غادي نخلطوا المكونات ديالنا كاملين ونرجعوا لكم ان شاء الله. كما شفتوا معنا من بعد ما سخنت الزويته ديالتنا راه شفتوا حتى دابا دوك البواقات، كنزيدو فيها هاد المكونات ديال الزعتر، كنزيدو عليه الثومه، كنزيدو داك الفليو، الخزامه والزعتر. كيف معنا كافي اننا بلا ما نعاودو نهبطوها في البوطه. الزيته ديالنا سخينه هي هذيك صافي. هاد المكونات كنحاولوا اننا نحركوهم مزيان حتى كتبدا تبرد لينا الزيت، يعني شفتوا لدرجه ان الثومه تحمرات، يعني كتشوفوها طالعه واحد الريحه ديال العشوب زوينه. وحقا الوليدات راه ما يبغيوش يشربوها، وانما كنشربوها لهم، يعني حاجه صحيه ليهم راه غادي ندززوها عليهم. هذه الطريقه ديالتها ديال سميتو ديال الطريقه ديالتها باش كتشرب، كتعطيه معلقه الصباح. بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش وليداتهم يشربوها بالمعلقه، راه في البيكورات ديال السيرو حتى هما راه كيتستعملوا. المهم هنايا كيف قلت لكم كدار معلقه الصباح ومعلقه في الليل، وفي الليل منين تعطيه يشرب ديك المعلقه كدهني له بها صدرو وظهرو، وكتحاولي انك تجمعيه ديري شي حاجه سخينه باش يسخن عليها. يعني هذه ما تدهنيلوش بها الصباح، تدهن بالليل حيت فيها العشوب. وان شاء الله انا بعد هذه كنديرها لولدي الحمد لله كنلقى عليها الراحه. يعني الا كان دازتو هكا رواح اللي خفيف اللي ما كتابعاش السخانه، لان الا شفنا الرواح تابعه السخانه كنشوفوا بان شي حاجات اخرين تحركوا من غير الرواح، يعني اما تيكون الحلق يا اما الودنين يا اما حليقمات كيتنفخوا. هذوك هما الاسباب اللي كيخليو الوليدات اللي كيال. كيف شفتوا معايا حنا كنحركوها حتى كتبدا تبرد لنا الزويته. يعني العشوب ما كنستافدوا لهم غير من داك الاخر ديالهم اللي كيتقلنا في الزيت، ما غاديش نوكلوهم هكا العشوب
صافي كنحاول اننا نخليوها حتى كتبرد، كنصفيوها نديروها في واحد القريعه. بحال دابا انا غادي نخدمها نديرها غير 3 وسائدي هكا قريعه، ولا من الاحسن قريعه الدجاج الا جيتو تشوفوا. انا غير هذه كنبغي باش كنديرها لوليداتي زعما بحال جاي عندهم هكا بانغوان باش يعطيهم الدواء. المهم كتبقى كدير شي حاجه للوليدات اللي كتاتيريهم باش تبغي تعطيهم الدواء ولا شي حاجه. المهم الناس كيف شفتوا معنا ها هي بدات كتبرد لينا الزويته ديالتنا. وفي الحقيقه كيف قلت لكم راه كيبقى الطبيب حتى هو حاجه ضروريه ملي كيوصلوا الوليدات السخانه حاله صعيبه. يعني ماشي غادي تشوفي وليدك ولا بنيتك فيها سخانه طالعه وتنوض تبدا تعطيها في العشوب، تما ضروري كتلتجئي للطبيب، لان السخانه ديري الاسعافات الاوليه في الدار ديالك بطبيعه الحال، وانما السخانه كتبغي الطبيب. يعني ما يهملهاش الانسان لانها كدير مضاعفات خايبه. كيف شفتوا معايا دابا من بعد ما بردت لينا الزويته ديالتنا كنحاولوا اننا نصفيو ديك الزويته. المهم حنا غنديروها في الصفايه. دابا انا بغيت نوريكم الطريقه. حنا غنديروها في الصفايه كبيره باش تصفى لنا، يبقى يخطر بشويه بشويه باش كاع داك المكونات كتخطر كامله. كيف شفتوا هي زويته صافيه، هي فيها الرائحه ديال العشوب. تبقات لي هنا شي حبات باش ما يتخلطوا لياش. كيف شفتوا ها صافيه، هي فيها الرائحه ديال العشوب. بالنسبه للوليدات ما كيبغيوهاش هكا. اللي كان كبير ما الا كان صغير راه ما يشربها ما يدي ما يجيب. ونتمنى ان هاد الوصفه ديالتي تنال اعجابكم وزعما تعطي نتيجه للوليدات الصغار. وإلا عجبتكم القناه ديالي ما تبخلوش عليا باللايك، ابوني ودخلوا شاركوا في القناه وتفرجوا في لي فيديو ديالي باش ديما يجيكم الجديد، وضغطوا على الجرس ما تنساوش الجرس. وهذه تحيه من قناه وصفات زينو، وشكرا على تتبعكم.